يخاف يقوم يبكي وينهزم على خواله على عمامه. واحد من ربعنا والله فداوي مو بعيد علينا. راد يجوز ابنه، مصادق له ابوه مرض غير عرب، يروح قبل ينطيها دينار، دينار قبل عزيز. اخذ الدينار قال له تعال تعال اريد اجوزك، وايه هذا دينار توديه لمرتك، لا تقول لها ابويا يسلم عليك يريد يجوزني وتقول خلاص علمني، وهم من وليد ما يعرف التعلوم شنو. اخذ الدينار وراح طاير، الدنيا العصر. جدته ام ابو سايحه بالعلوج وراهم بالحياله، شافت بيدي بلبلها دينار، دينار عزيز، قالت تعال يا فلان تعال تعال. كحل جدته قالت له كان من لك الدينار؟ قال اعطاني يا ابويا. وكويتي؟ قال اريد على مرت فلان تعلمني ابويا يريد يجوزني. قالت له جدته جيبها جيبها. اخذت الدينار وصرته برجلها وراحت انجبعت له بالشاخه، قالت لها انا جدتك ما يصير الطرق، بس ارشد لك على مكانه وين تحطه وين تجيبه. هذا من جبع فوق جدته ايه ما ادري شنو، ليش سال وليد؟ لانه مصرف جدته، قالت له قوم قوم ما نشتري. والله انك تعلمت. راح يركض هذا انحرف وقال ابو لك شو جيت بساعة؟ قال يا ابو تعلمت. قال لك ما لحق اتصل؟ قال له والله تعلمت. قال له من علمك؟ قال له جدتي. قال له اي جدة يا مصقوع؟ قال له غير امك. هذا دينار راح وام الناكه شلون حار على الوليد اشتفت يا وليد يا الشايب وصك ابنه ذاك الراجل لانه قلبه قلب. قال له قواد انا دزيتك عمي فلان لو دزيتك هنيك. صفن الوليد سنطلب هاي دحق للميش فيلم تزعل الميش وذاك يزعل. هو هم قال باطل تفطن بيها وكان يدفر ابوه بذاك الشلاق لانه قلبه قلب بالشارع. قال له ابني كذب صار لك 25 سنة تنيك بامي وما تعيش. لكن احنا ليش نسال اشياء 75 سنة؟ خليني شلنا فد 20 سنة مو مشكلة.